حبيت نقول لكم باللي هذاك الشعب الجزائري ما حبش يحشم على روحه، حبش يحشم على روحه. عييت وعييت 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 نساعد فيهم، ما حبوش يفهموا. الشعب ياكل الخبز بالدلاع. Surtout هذاك رضا سيكا يعيطوا رضا 16 اللي خمس مع مايكل جاكسون، قال لهم انا خمس مع مايكل جاكسون، وكي جاهم ارنولد خرجوا له بالسليبات باش يتصوروا معاه. انا اللي احتليت العالم كامل، يجيو هذوك يحرشوا بيا في فيسبوك، طلعوا لي زبل الراس. راهي في قلبي باه نحتلهم، بصح مستحيل. عندهم حمار مربع في راسهم، حمار مربع في راسهم، حمار مربع في راسهم. انا لا استطيع احتلال الشعب يشطح على اغنية عن طعطع، وغنية فيها غير السي محمد وجال دوش. ما نقدرش نحتل الشعب، يتوب غير كي تضرب الزنزلة. ما نقدرش نحتل الشعب، يتوب غير كي تضرب الزنزلة، يولي يقول صح زلزالكم وين لحقنا. انا نقول لكم ما نقدرش، ما نقدرش، ما نقدرش نحتل الشعب كيما هذا. واللي يوافقني يطلع يدو في السما، في السما، طلعها في السما.